بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله. السلام عليكم، أنا أم عبد الرحمن. النهاردة عندنا ضيوف من محافظة اسكندرية، أجمل محافظة بحرية. جاي لنا زيارة كده جميلة. إيه حبة أسماك هتعمله لنا الضيفة الحبيبة الغالية بالطريقة بتاعت أهل اسكندرية والطريقة البحراوي. معانا جمبري هداتي بتنضفه وتشيل منه حبل الرمل من نص ظهره. جايبالنا سمك دينيس. جايبالنا سمك بربوني وجايبالنا سمك موسى. أكلة سمك كده محترمة. ونشوف التتبيلات والحاجات والأسرار بتاعة أهل بحري. سمك جزل معانا بيض صبيط. هنا بقى خلصنا تنظيف الجمبري. قطعت عليه بصل شرايح وطماطم وجزء من الخلطة اللي هي بتبقى توم مدقوق وفلفل أخضر وكمون وملح، وده ليمون شرايح بتقصقصه كده. طبعا يتبل ويتساب في التلاجة شوية. هنا بقى بنجهز للسمك الدنيس. هتعمله في صينية بالبطاطس، نضفناه وجهزناه كده. خلاص جهزنا صينية سمك الدنيس، ملحناه بالثوم والكمون والفلفل الأخضر. اللي في ايدها ده بيض صبيط، حطيت له برضو جزء من الخلطة، ومقطعة شرايح ليمون مع طماطم مع شوية من الشبت، وهتديله رشة زيت برضو على الوش كده، وهنسويه على البوتاجاز من فوق وبعدين ندخله الفرن. الصينية خلاص جاهزة، رفعتها على البوتاجاز، اديناها رشة جزر مبشور. ما تنسونيش في اللايك والشير وتفعيل الجرس عشان يوصلكوا اي فيديو جديد. هنا بقى رفعتها على النار وغطيتها بورق الفويل. بدأت تنزل السوائل اللي فيها، هوطي عليها النار لحد ما تستوي. ده السمك البربوني بقى مجهزين له تتبيلته بالثوم والكمون والفلفل الأخضر. ده الجمبري رفعته على النار، حطيته في حلة وزودته مية بنفس التتبيلة بتاعته. هظبط بس الملح. هنا بقى جهزنا عشان نقلي السمك. بنخلي طبق فيه ملح وكمون وفلفل اسود وكزبرة ناشفة. اول ما يطلع نرش عليه على طول. هنا بقى خلاص خلصت كل كمية السمك اللي كنا بنقليها. ده سمك موسى. اهم حاجة في القلي الزيت كميته تكون غزيرة، ونقليه في حاجة غويطة، حاجة عميقة، علشان السمكية تتقلي من كل الاتجاه وتكون مقرمشة كده وما تتقطعش ولا تتكسر منك. هنا جهزنا كل الحاجات ما شاء الله. آه، الأكل كان رائع وبشكرها. كان نفسها يعني مش قادرة أوصف لكم الأكل كله، كل حاجة أحلى من التانية. أشوفكم على خير في فيديو جديد. الزيت سخن جامد. هنا بدأت تنزل بالسمك فيه. بتحطه الأول في الدقيق ده مضاف ليه كل كوباية دقيق عليها معلقة نشا. بتنزله في الدقيق الأول، وبعدين في طبق بولة اهي فيها مية، بتحطها في المية ثانيتين وترجعها في الدقيق تاني. الزيت لازم يكون غزير عفوا، عشان السمكية تتقلي وما نقعدش نقلب فيها كل شوية عشان ما تتكسرش. هي هتتحمص وتتقرمش من ناحية، هنقلبها. هنا اللي اتقلى طلعناه، بنرش عليه من الملح والكمون والكزبرة والفلفل الأسود اللي احنا خلطينهم، ونعصر عصرة ليمونة خفيف. بدأنا بقى هنا نجهز السمك البربوني ده. خلاص اتقلى. اللي في العلبة ده فسيخ متنضف وجاهز. البرطمانات دي فيها الشوربة بتاعت الجمبري. وده بقى الرز على الطريقة البحروية، هبقى انزل لكم طريقته. السلطات بقى دي، ده بتنجان رومي مقلي وعليه طماطم وتوم ومعصور له ليمون وكمون وملح. دي بطاطس مسلوقة مهروسة بالفلفل الحراق. سمك الدنيس طلع من الفرن واتحط تحت الشواية. الجمبري برضو صفيناه من الشوربة ورصيناه وحطيناه تحت الشواية شوية. عايزة أقول لكم يعني أكل البحراوية يختلف في النفس وفي كل حاجة. الرز ده ليه طعم ومذاق كده، وليه تركات احنا ما نعرفهاش هنا في القاهرة. نبدأ بقى نجهز السفرة ونجهز حاجتنا. ما تنسونيش في اللايك ولا في الشير وسبسكرايب، وقولوا لحبايبكم واعملوا لي مشاركات كتير، واستنوا مني اي جديد انتوا عاوزينه، وسيبوا لي في الكومنتس انتوا عايزين اعمل فيديوهات عن ايه. دعمكم ليا هيكبرني، وانا بيكم قناتي هتكبر ان شاء الله. واشوفكم في فيديو جديد على خير. الرز ده اما نقلي سمك موسى هنحطه على وشه.
هنا طبعًا يعني ما فيش وقت إن أنا أصوّر كل اللي أنا قليته وكل الحاجات بالتفصيل، لإن كنا عايزين ننجز نفسنا عشان ما كانش في وقت. إن شاء الله في الفيديوهات الجاية تشوفوا منّي كل جديد.